أن الأورتيك ستينوسز فهي تصنف من ضمن الإديوكيشن سايستوليك مرمر، يعني هي من ضمن السايستول إديوكيشن سايستوليك مرمر. الصوت مالتها راح أسميك إياه أيضا ببداية الفيديو ونهاية الفيديو، اللي هو يكون هكذا. وين نخلي الستيثوسكوب أو السماعة على التشست؟ راح نخليها بالسكند رايت انتر كوستال سبيس. هسه شلون هاي الصورة الموضحة أمامكم هنا راح نخليها. احنا قلنا الديسكريبشن هو يصنف من ضمن الإديوكيشن سايستوليك مرمر. أشهر السيمتوم والكوزز. السيمتوم هي exercise intolerance، يعني عدم القدرة على أداء التمارين البدنية، أو شنو بمعنى آخر أنه إحساس بألم غير معتاد بعد أداء التمرين. واللوز اوف ذا كونشسنس ربما يغمى عليه. شورتنس اوف بريث معروفة. والتشست بين وليج سوالو يعني رجله متورمة. أما أشهر الكوزز فهي عبارة عن الايج related to the calcification، congenital bicuspid aortic valve، rheumatic fever، وسيستميك lupus erythematosus. الصوت نرجع نسمع لكم إياه.